نشتغل شعري، يجيبوا لنا طحين ومي ساخنة والسمنة، نحن هون نعجنها ونقطع لهم الماكينة، نقطع لهم شعرية. بس الشعرية نحطها بالمحمصة، يجيبوا لنا حطاب الشعرية يابسة ونسوقها. تقريبا كل البيوت كلهم تقريبا في بيت يعني 5 6 سنكات هيك. بالشغل والله كثير صار لي تقريبا 10 سنين. والله ماشي حاله الحمد لله منيح. إيه في كثيرين تعلموا والحمد لله، يعني صنعة ماشي لحالها. إيه كثير طيبة ما شاء الله، وخاصة الكبير بالعمر يحب الأكل الشعرية، يعني يعطي نكهة كويسة، وبعدين حتى تنحط مع الرز كمان، يسوي الحلويات، يعني يصير كثير الشغلات الشعرية. يعني كمان تحط مع البلغر ويطلع طيب كثير وما شاء الله نكتة منيحة. ايه كثير كثير ما شاء الله ممنونين. إيه مثلا شي ساعتين بدها تضل بالشمس، ساعتين ثلاثة. إيه بعد السويقة يحطونا مثلا يجيبون بلغر، بلغر جاهزة، هن يسووها يسلقوها بالبيت ويسووا البلغر. في قسم منهم يحطوه مع الرز. يا ريت يداوم الشيء هذا، يعني الجيل الجديد يصير يشوف شيء عجيب ما شاء الله. يعني هذا مثلا شيء يا ساري يعني قديم. مش عارفه هو في كده عارفه. خلص الدبر.